بالإذاعة أحيانا يكون هو معد، هو مقدم، هو مخرج. الاذاعة من استمع لها انتبه للمخرج شلون يقدم، شلون يطلع قفشات، شلون يطلع فواصل، فاني هذا الشيء تعلمته من الاذاعات صراحة. شنو اللي يدفعك إليه؟ شو متحمل هاي الصعوبة وشلاع القلب؟ اعد له قبل لا يبدا البث، اجهز التليفونات، واحنا برامجنا تعتمد على الاتصالات. سووا مسابقات خاصة بشهر رمضان وتنطي جوائز، من يمولك بهذه الجوائز؟ ولا واحد، مرة يمكن مدى مرتين مولوني منظمات وبعد ما مولوا. شلون دخلت بهالمجال الواسع؟ ماكو شخص يجي راسا يتعلم بوحده. لازم له اساتذة يعلموه. زين، هسه انا اللي افتهمته انه انت اللي يقدمون وياك كلهم مكفوفين. هي اسمها صوت الشباب، صوت الشباب اذاعة ترفيهية، واقول لك شغله، اكو ناس يستمعوا لها من خارج العراق.